هسه مو اذا عاد ابو كوب زعل. الله ابو كوب. يا ابو كوب من الي؟ لا من الي. من اسود الي تختار من. شنو هالزواحف؟ زواحف مو تقول مع زحافة مثل انا ابو الزاحف تمساح. لا انا مو على نفسك، ما عندك حجة تمشي بيها؟ لا والله عندي سيارة جار. حبيبي روح الماما. ماما نايمة هسه. يا ماما يا دادا يا عمو الرقم. يا رقم تريد؟ ثلاجة؟ يا عندي رقم الماطور. والله جديد. ابو الكوب عندي. شوف هذا بكل شيء ما بديته. وهذا اللي اخذ راقب علامة. خلي نروح نراقب. باعي. هات خلينا نتحارش فيها. صدق الله. ما عندك اخوان؟ لا ما عندي اخوان. تعال تعال علي الزواج. تعال تعال. اوه شنو الزواج؟ بنات قامت تسحب علي ولا؟ اي ليش لا؟ تعال هاك هذا رقم باتك. لا لا لا. تعال انت المستفاد يعني زحفه وانت المستفاد. تعال ابو الاسود تعال تعال. اقول له لا.